السلام عليكم، تحياتي للجميع، مراحب. هلا نحن بوقت بدنا نعرف الحشرة الغبي باختصار، بدنا نعرف نحن اللي معنا من اللي ضدنا. ما بدي فوت انا، اذا بدي فوت بدي احكي كلام من الزنار ونازل، بدي يصير ميشيل عون يعني. المهم انا كيف بدي اعرف انا هلا عدوي من صديقي؟ عدوي وعدو ديني وعدو بلدي وعدو امتي العربية بكره رح يكون عم يشيع اللعبة اللي حاطينها بالتابوت. لا، الكل صار بيعرف انه محطوط بالتابوت يا اما شي خربان، يا اما كمشة تياب، يا اما لعبة بلاستيك، يا اما اي شيء، بس ما حيكون حسن نصر الله اكيد. بس المهم انا ما بيهمني، اندفن اندفن راح على جهنم ان شاء الله. بس يلي بكره نازل انا حاعرفه هيدا مش وطني، مش مسلم، ما عنده ضمير، بايع حاله، يا اما متخلف. حتى سياسي مش سياسي. اذا بدي اقول انا بدي اكون سياسي لا احمل حالي وانزل، يا اخي بدي اخذهم على قد عقلهم للشيعة. لا، خذ امريكا على قد عقلها، لان امريكا بايدها الموس وحطته على رقبتك. الشيعة ما بقى بايدهم شيء. الشيعة لما كانوا بايدهم الموس وحاطينه على رقبة اخوك المسلم بسوريا، ما عملوا لك شأن انت يا مسلم سني، ولا ما عملوا لك شأن يا مسيحي. يما راحوا هجروا المسيحيين يلي بالعراق، ولا هجروهم يلي بسوريا. باختصار أنا كلامي للمسيحيين وللمسلمين وللدروز ولكل العالم، وحتى بما فيهم الشيعة يلي عندهم عقيدة غير متأيرنة. بكرة بنعرف مين انتو، الندل من الوسخ. بكرة بنعرف مين بده ينزل يعزي، بنعرفه هونيك مين. وقت لما الشيعي اجتو قتل لاخوك المسلم ولاخوك المسيحي، ما عملوا لك قيمه، ولا سالوا فيك، ولا سالوا بدستورك، ولا سالوا بالدنيا. وقت لما اجوا سرقوا لك مصرياتك ونهبوك وخلوا اولادك الرضع ماتوا بالمستشفيات وما فيك تجيب لهم حليب ليشربوا، ما سالوا فيك ولا سأل فيك حسن نصر الله. لما ما كان عندك كهرباء ما سأل فيك، لما ما عندك مي ما سأل فيك. وقت لما تفجرت ربع بيروت ما سأل فيكم حسن نصر الله. أهم شيء يروح يقتل أهل سوريا، وانتم حاملين حالكم كل واحد مثل قرونه، مثل الديوس، فرحان نازلين ناس مشايخ. بكل أسف ما بقول عنا عمائم، مع أنه هي عمامة الرسول، بس حاشا للرسول وحاشا لله أنه هالعمامة هاي اللي عند الرسول تكون عند هول. هي عندهم حاطط، استغفر الله العظيم، حاطط نونية على راسه، والناس اللبنانيين بيعرفوا شو يعني نونية، هي اللي بيشخ فيها الأولاد الصغار. شيخ مثل هالمشايخ يطلعوا يقولوا ينزلوا الناس مشان يشاركوا حسن نصر الله، هذا منو شيخ؟ لك أنا بحطها وبحطها على دمتي أنا. هذا نجس، هذا أنجس من النجاسة، هذا الشخص بده يكون. ما بقول أكثر من هيك وما بدي أحكي أكثر من هيك، لأنه بكرة بينعرف مين يلي تحت وبينعرف كل شيء. يلي بينزل باختصار، أنا عندي هذا عيب يكون سني، وعيب يترشح وينزل على مقعد السنة، وعيب يلي حدا بده ينتخبه. يعطيكم العافية.